عندك الاختيار هلا بين الجوست العادي والاكستندد. هاي السيارة مطولة، هل حأتمكن كشفها لحالي؟ والله زي الحرير. حياكم حبيبي مستر مواتر. رولز رويس لما ينزلوا سيارة دائما مناسبة سعيدة. رولز رويس بياخذوا وقتهم بالتصميم، بعد المصنعين 5 سنوات بغيروا الشكل، 7 سنوات بغيروا الشكل. رولز رويس جوست الجيل الماضي تم موجود 10 سنوات، فالموضوع بغاية الأهمية وما في مجال للخطأ. وخلوني أقول لكم إنه بهذا الجيل ما في أي خطأ، الجماعة أبدعوا فيها. يعني شوفوا ما في داعي يتكلم عن أصلا. هاي السيارة تفاصيل خيالية من الأمام. إذا بنعمل أنلوك لاحظ الإنارة كيف بترحب فيك وبتستقبلك. إنارة LED على إنارة الشبك اللي أول مرة رولز رويس بتحط على سياراتهم. هلأ إنارة الشبك قصة لحالها قصة. بس قبل ما نتكلم عن إنارة الشبك خلونا نحكي عن جسد السيارة. طبعا كرمال تشوفوها أوضح حشغل الإنارة، وهالبادي صار ظاهر فيها بشكل واضح. هلأ في هون حركة تصميمية نالت جائزة أقوى حركة غير تقليدية تاريخ قناة مستر مواتر. هاي الحركة والله أنا أعجبت فيها، قررت أجي وأصور السيارة اليوم نفس يوم الإطلاق بس كرمال هاي الحركة. شو هي هاي الحركة؟ إذا بتنظر على هاي القطعة لاحظ كيف هالقطعة قطعة وحدة، ها راجعة خلف الإنارة، هاي كلها قطعة وحدة مكملة هون، مكملة وخالصة هون. حتقول لي هذا شيء عادي، ولكن لا، غلطان، هذا مش عادي أبدا. ليش؟ لأنه هاي القطعة موصولة مع السقف، هاي قطعة وحدة ما حتشوف أي مسامات. شوفوا نقاوة هاي الكونكشن، كيف البدي متواصل مع السقف. عادة بتشوف في هون قواطع خط أسود ولا شيء، لا، ولكن هون مكمل على السقف وجاي على السقف بشكل كامل ومكمل على تاني طرف على بدي السيارة. فأنت متخيل صعوبة صناعة هاي القطعة الألمنيوم مع السقف مع تاني جهة كلها بقطعة واحدة. نرجع لواجهة الجوست اللي هي أكثر منطقة تم عليها التعديل. هلأ المصممين قالوا إنه التغيير اللي صار هون عطاها مقدمة للسيارة أكثر كونفيدنس، يعني عندها ثقة بنفسها بشكل أقوى. ما فيك تسميها عدائية ولكن ثقة. كيف سووا هذا الشيء؟ الإنارة إذا بتلاحظ صارت شوي داخل لجوا وشوي أبعد عن بعضها، إنارة اليسار واليمين شوي مفرقة. وشوف تفصيل خط LED كيف هو مستقيم مستقيم مستقيم، بعدين بيدخل لجوا، بيدخل وبينتهي بشعار رولز رويس. فاهتمام بالتفاصيل من مستوى آخر. هلأ الشبك زي ما حكيت لكم فيه إنارة مخفية، ولكن الحركة اللي سووها بالشبك إنه من جهة مسوينها كروم بيلمع ومن جهة مسوينها كروم مات، حتى إذا بتلمسها تسمع فرق الصوت. كرمال يتحكموا بانعكاس الإنارة المخفية بالشبك على الشفرات. هذا الجيل من رولز رويس جوست مختلف بالكامل عن الجيل السابق. في بس شيئين مستعارين مع السيارة الماضية. هاي الشيئين هم الشعار اللي في الأمام Spirit of Ecstasy والمظلة اللي موجودة داخل الباب. بس أكيد طريقة استخدام الشعار في الأمام تم تحديثها. هلأ بشكل عام غطاء المحرك تم تنظيفه زي ما شفتوا بالسقف وعلى الجوانب. أيضا غطاء المحرك ما عليه كسرات أو خطوط. بالسابق كان في شيء اسمه كات لاين، خط بيقطع غطاء المحرك. كرمال الغطاء يفتح من هذا المكان ويسكر كان في خط هون. اللي سووه هون أنه لغوا هذا الخط وخلوا غطاء المحرك ينتهي عند الشبك الأمامي مباشرة. كمان هاي بتتطلب صعوبة ومجهود إضافي في الصناعة. حتشوف أيضا أنه الشعار ناتج عنه خطين بهذا الشكل. شو هم هذول الخطين؟ نفس فكرة القارب في المي، لما يكون القارب ماشي بتلاحظ أنه من وراء يمين ويسار في خطين. نفس الشيء صديقتنا هون عندها أجنحة فهي وطايرة ناتج عنها هاي الخطين، بيعطيه شعور بالحركة. جانب السيارة فيه نفس النظافة. هلأ كمان حركة سووها بالكروم وبالحديد. هاي القطعة لاحظ كلها جزء واحد. وعلى فكرة هاي القطعة إلها وظيفة أخرى، اللي بشوفها وبركز فيها حتشوف أنه مش جاي مسح مع بدي السيارة. بما أنه السقف كله قطعة واحدة وموصول وما في أي خطوط،
صار في تخوف من دخول المياه داخل السيارة وداخل النوافذ أثناء المطر. كرمال يتفادوا هذا الشيء ويحلوا الموضوع، قاموا برفع الحديد 3 ملي. فهلأ لما تنزل الأمطار وتنزل المياه حتنزل لهون وحتمشي مع هذا الخط وحتنرمى لورا. وهذا كله ولسه ما دخلنا. خليني أفرجيكم من جوا التفاصيل. طبعا هاي الستارلايت موجودة على سيارات أخرى من رولز رويس، ولكن الإضافة هون حتى بالداشبورد صار عندك نفس اللايتس، كل وحدة فيها إنارة مختلفة، كلها نقاط. واحذروا كم وحدة فيه هون. أوكي لا تعدوها، بس العدد 850. وتسمية جوست طبعا بهذا المكان اختيارية، فيك تطلبها وتكتب اللي بدك إياه، تكتب اسمك، تكتب مستر مواتر، اللي بدك إياه، فأنت حر. طبعا شيء آخر رولز رويس مفتخرين فيه بالجوست في الداخل هو أيضا النقاوة. زي في الخارج نقاوة المواد، في الداخل أيضا نقاوة الأبواب. الشيء اللي سووه هون كمان ابتكروا فيه عدم وجود التطريز. المصنعين بيتباهوا بكميات التطريز، رولز رويس بالعكس عم تتباهى انه ما عندها تطريز. اذا بتشوف الجلد كيف موصول بهذا المكان بشكل جدا نظيف. حتى في الداخل هون تحت الداشبورد القطعة كلها ما عليها تطريز، على الابواب على الجوانب ما في تطريز. فالنظافة والبساطة واحدة من الاولويات في تصميم الجوست الجديد. وغير الجلود اللي فيها ايضا الكرومات. هلا كل شيء كروم او حديد فعلا حيكون معدن واقعي. مثلا السماعات فعلا حديد، حتى اذا تضرب عليها تسمع صوت الحديد. نفس الشيء فتحات التكييف اللي هون تسمع صوت الحديد. فتحات التكييف اللي بالنص بما انهم شوي اكبر حيكون صوت الحديد شوي مختلف. ولكن احلى حركة كروم او احلى زر شفته بالداخل هو الزر اللي بيتحكم بالمرايات الجانبية. استخدامه جدا ممتع، يعني حتغير المرايات كل يوم بس عشان تستخدمه. زي العاب ايام اول الجويستيك اللي بتحركوا يمين يسار، نفس الفكرة. وشوفوا لاي درجة تفاصيل كعب هذا الزر. في عندك انارة. طيب لما تخرج منها رولز رويس تعرفوا الابواب كهرباء، في زر في الخارج تضغط عليه وبكمل الباب. هلا حركة غير تقليدية هي بالابواب الخلفية. اذا احنا بنجلس هون مثلا انا جالس في الداخل رايح مكان ولسه مش جاهز اني انزل، بظبط اشيائي بضب اغراضي، بس صير جاهز بفتح المسكة. لاحظ بس افتح ما بيفتح الباب كامل، بيفتح فقط بجزء بسيط. ليش؟ هاي الحركة لتعطي انديكيشن او لتخبر للشخص اللي واقف برا انك انت جاهز تنزل، يلا افتح لي الباب. وهلا تفضل صار فيني انا انزل. شكرا. شي لاحظته هلا ونال اعجابي انه حد ازرار النوافذ عندك زر للتحكم بالصوت. بفرجوك قديش هو مهم الصوت داخل السيارة، وحاطين لك اياه باسهل مكان ممكن. لمسات اخرى جميلة موجودة بالداخل هو الشاشات اللي موجودة هون. طبعا شفتوها انتم بالسابق على بعض سيارات رولز رويس. تفتح الشاشة وعندك طبعا طاولة وتحكم بمعظم الاشياء تاعت السيارة. ولما تخلص كمان بدون اي مجهود بتسكرها على الكهرباء. هذا المسند الوسطي فيك تسكره، وعندك هون مكان لراكب خامس داخل السيارة. ممكن تطلبها بهاي المنصة تكون ثابتة وتطلب الجوست 4 ركاب فقط. لحسن الحظ في سيارة ثانية هناك 4 ركاب، يلا نشوفها. هاي هي ثاني جوست موجودة هون. وممكن تلاحظوا انه السيارة هاي اطول من السيارة هذيك. عندك الاختيار هلا بين الجوست العادي والاكستندد. هاي السيارة مطولة. هلا لما نكشفها حنفرجيكم، بس خليني افرجيكم المفاتيح بالاول. شايفين اختلاف الالوان بالمفاتيح؟ وهي ومغطاي مفيد. افرجيكم كيف الشبك الامامي بنور، والله زي الحرير. وعلى فكرة في شيء أنا متأكد إنكم ما لاحظتوه.
لاني انا ما لاحظته. شي بالالوان حقلكم عليه بس نخلص. بس تفتح الباب الخلفي بتشوف انه المساحات هون صارت اضافية، عندك مسافة اكثر للرجلين، فهون فقط 4 ركاب وعندك مساحات ممكن تمد رجليك وتقعد وتستلقي وتسترخي، واخر رواق تقعد فيها خطوط قد ما بدك. وشيء اضافي موجود هون بالاكستندد هو المرايات اللي بالسقف، كل ما تشوف نفسك انت وجالس في الخلف. واذا حابين تعرفوا بالضبط قديش هو الطول الاضافي، بس طلع على الباب، هاي القطعة وهاي القطعة هي الطول الاضافي بالاكستندد. هلا اجمل شيء هون عجبني هو الامبريلا او المظلة اللي خبرتكم عنها. هلا مظلة رولز رويس دائما متناسقة مع الوان السيارة، بتشوف اللونين الابيض والاسود زي الداخلية، وبتشوف ايضا الخط هون بالبرتقالي نفس الخط اللي جاي على ابواب السيارة. هذا خط الكتف المميز على سيارات رولز رويس، واللي هو مرسوم بشكل يدوي بالريشة. ها لاحظتوا الشيء الغير تقليدي بالالوان ولا لسه؟ حقولكم شو هو. هاي السيارة لونين مش فقط لون واحد، هون عندك لون وفي النص عندك الاسود. ان شاء الله يكون ظاهر بالكاميرا، اتوقع من هاي الزاوية المفروض بيان. يلا نرجع على اللون الثاني لنتكلم عن المحرك. محرك الجوست ايضا تم تبديله. المحرك هون صار 6.75 لتر V12 12 اسطوانة توين تيربو، وقوة المحرك قريبة 570 حصان. العزم اللي فيها ارتفع ايضا، العزم 850 نيوتن متر. حتكون effortless درايف، يعني قيادة من غير مجهود. المحرك دائما حيكون مرتاح. هاي باختصار الرولز رويس جوست الجيل الثاني. شو رأيكم فيها؟ عجبتكم ولا لا؟ بإذن الله في المستقبل لما تصير السيارة جاهزة وتتسجل نجربها على الشارع. خبروني تحت بالكومنت شو رأيكم، ونشوفكم بالحلقة الجاي، ومع السلامة.